بعد المحطة دي خلاص ما عاد في وقوف إلا في الدار البيضاء. خلاص التركيبة الأخيرة هنا الشمس كده لما تروح تتفرج عليها تلاقيها كلها باهتة. هذه نار حتى الشمس تضرب في القزاز بتاعت الصدر، تصور النار القزاز قدام. وصلت يتحدون محطة مطار محمد الخامس، نهاية السير. Gare de l'aéroport Mohamed V, terminus. هنا تعال انت بس شايفه؟ ولا عاملين مظاهر هنا. يلا نزل الشنطة.